فريد، كاش ما عندك في رمضان ولا والو؟ في رمضان انا عندي في رمضان، عندي في رمضان، خليها surprise في هذه الايام ان شاء الله قليله تاع رمضان. عندي حصة العائلات، وعائلات محترمه، عندي من 5 حتى 7 تاع العشيه. عندي بعض ما نخليها مفاجاه. وين راح تجوز فريد؟ هذه راح نجوز direct مباشرة في تيك توك، باش الناس مش ما تكونش كيما نقولوا مقلقه، باش ما تكونش هكايا. surtout حصة عائلات في عود circulation برا، نديرهم circulation في الكوزينه. هذه هي، parce que انا دوكا راني الاخر. وكاين تانيك مور سهره تاع رمضانيه، عندي تانيك حصة بوقالات عائلية ان شاء الله باذن الله. ماشي كما الايام الماضيه، كان شوية الامكانيات. دوك راح نديرها la vie، راح نديرها حتى من premier تاع رمضان حتى la fin.